حيا الله الوجيه الطيبة، جعل من يشوفنا ما يشكي ضيف. اسمع يا ولدي، العود مو شبة نار وبس، العود له مزاج وله ميزان وله ناس تعرف وش تحط وش تخلي. لا تخلط كل شيء وتقول طابت. الريحة إن زادت خنقت، وإن خفت راحت علومها. لا بغيت تبخر المكان حط من ريحته ثابتة، مثل الهندي والسيلاني الطبيعي، وعندك بعد الدايقر والماليزي المحسن. تثبت في المكان وتزين الجو وكمل الطيب. ابدأ بالخفيف يفتح النفس ويجهز المكان، وإذا تأهل الجو حط الثقيل يخلي المكان يمتلي بالعطر وتمسك في المكان ريحته. هذا هو سر توازن العود، مو كثرة، هو فهم وذوق. أنا شايب العود وسوالفي كلها طيب. نشوفكم في الحلقة الجاية. طبتم وطاب فالكم.